300 و100 3 3 3 100. السرية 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 مطيشة. غنمشيو direct. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. جمعه مباركة تدخل لكم باش ما تمنيتوا ان شاء الله باذن الله بالصحة والسلامة واي حاجة تتمنوها. والبنات هنا راه اليوم الخميس، وان شاء الله ال vlog غنحط لكم غدا باذن الله. جينا تقدينا شوية الحوت، تقدينا الخضرة ديال الكسكسو البنات. المهم انا وماما تنتسطاو على الحوت. المهم هنا راه طاب الغدا البنات. انا بغيت نقول لكم بلي شوفوا القصريه كي جات، واحد الكسكسو يا البنات تاكلوا يديكم من وراه بزاف، خضار دكالي حار. المهم البنات انا عندي واحد ال réunion غدا ان شاء الله، هو واحد ال tournoi ديال les baskets ديال لعابه شرفوا المغرب داخل الوطن وخارج الوطن من اندية مختلفة. كانت على طيلة اسبوع. الحمد لله النهاية تاهل لها جوج فرق، افاق اللي لواحد السيد déjà كنعرفو، والنادي اللي انا déjà انا معاه اللي هو النادي الرياضي الادماج المغربي، راه معروف déjà، فيه تخرجوا منه نجوى اوان بزاف، ما محتاجينش انني نقول لكم. فاليوم غادي نمشي، غادي عندي اول حاجة شوفوا لي القصريه كي جات، راه جات قصريه ديال القلب. غادي عندي كيف ما عرفتوا، غادي عندي لمياء الزين ديالي الكبيده، غتصايب لي ضفيراتي وغتصايب لي شي حاجة. صيبات ليا البنات، شوفوا الضفران صرعاتهم ليا. صيبات ليا الضفيرات ديال رجليا حمقوني، دابا راه كتصيب ليا فيهم. صيبات ليا حجباني، صيبات ليا شعري. غنمشي لهاديك ال tournoi اللي هي كما قلت لكم النهاية، غيكون عندي واحد اللقاء مع شوف تيفي. المهم ما كنقدرش نقول لا، حتى علاقتي معاهم زوينة، عزاز عليا الدراري كاملين اللي فيها، حقاش فعلا وقت نحتاجهم تلقاهم. donc شوفوا لي finition ديال الضفران صرعاتهم ليا. هنا راه جيت لبيتي وباقي كنشوف في الضفران، صرعاتهم ليا البنات، صرعاتهم ليا، عجبوني بزاف والله يعطيها صحيحتها وشكرا لها بزاف من القلب. المهم البنات نمشي نديكم معايا تشوفوا الاجواء تمايا، غتشوفوا كانت tournoi هي ديال الكبار، donc mais حتى دوك الدراري الصغار اللي بادين غيديروا لهم حتى هما tournoi صغيرة بيناتهم. اذا مرحبا بكم مشاهدينا وفيها مشاهدي قناة شوف تيفي. كيف العادة اختنا فدوى من ذوي خاصه، ولكن رغم انها من ذوي خاصة الا انها كتمارس الحلم ديالها وكتمارس الهواية ديالها اللي كتجي هي التصوير. اختنا فدوى باش تخبرنا اكثر شي فدوى. السلام عليكم. عواشر مبارك. مبروك علينا وجميع المغاربة في المكان، هذه من ناحية اخرى، وشكرا على الاستضافة. شي فدوى قربينا كيفاش كتعلمتي التصوير؟ انا راك شوف تيفي راه عارفاني، تقريبا كل الادارة ديال شوف تيفي راه كتعرفني. انا بديت مع شوف تيفي باش نكون واضحة في 2016، فدائما كنت كنصور مع الطنجرات مع الزملاء الاخرين بدون ذكر اسماء، علاء، كلهم الصراحة كانوا كيدفعوني لا غير صوري لا غير ديالي. فعلا الحمد لله بديت القناة ديالي في امان الله. من بعد باش بدات كان شوف خداو هي هوايه، خداو هو شغف. كان لولا الاعاقة مش غنكون صحفية، وهذا لولا الاعاقه. راه ماشي اعاقه اللي حبساتني عليها ولا شي حاجه، اكيد لا، لان ما عمر الصحة ما عمر اي حاجة كيعطيها لك الله فهي عائق، بالعكس هي بداية الحوايج عارفين ممكن انك ديريهم بهذاك الشيء اللي عندك. فمن هنا جات الفكرة ديال القناه، انا سميتها فدوى، القناة سميتها فدوى امل. كيف جات التعاون والعمل والمساعدة ديال شوف تيفي، قناة شوف تيفي اللي دعماتك وان لا بزاف، شوف حتى دابا شوف تيفي، اقسم بالله فيما. كنا كنصوروا معاها و passage من passage ما. شي فدوى، دابا انت كتمارسي التصوير، ورينا بعدا كيفاش كتمارسي التصوير. اول حاجة فهي كما قلنا هوايه، شغف ديال الصغر، زائد انني نقدر نقول راه وسيلة عيش، باش ما نكذبوش على بعضياتنا، نبقاو نزينو في الصور يعني فراغ، اي واحد يعيش الاعاقة فهو عنده فراغ. يعني كدير فراغ منها كتاخذ منها منها قوت عيش. شوف، انا عندي اعاقه في ايدي، نقدروا مع راسكم عارفين اي حاجة غادي تقدر تساعدني في التصوير كناخذ بحال هادي. انا هادي شنو ندير؟ donc هادي انا كنكون عندي هادي وخا تفاعل ما تبقى ثابتة. الصورة كتبقى ثابتة. تبقى ثابته. اكيد، واخا عندك مشكل لقيتي ليه حل، عندك مشكل لقيتي ليه حل، هذا هو الجميل في الفيديو، ديما كتقلبي على الحلول البسيطه. علاش؟ لان ربي غادي الله تبارك ولا اي واحد، ربي لما تيعطيش شي واحد كم من طاقة، ربي تيعطينا على قدر الطاقة، تيعطيني انا على قدر الطاقة، تيعطيك انت على قدر الطاقة. يعني فين الاختلاف؟ هو القلب. هنا عندك مشكل قلبي على الطاقة. والدليل هو فدوى، ها هي مسكينه عندنا مشكلة حتى في الايد ديالها، ولكن لقات الحل. سي فدوى، رسالتك الناس اللي جالسة في الدار ما كتخدمش؟ رسالتي الشباب، شوفوا، هو ساهل اننا نلعبوا دور الضحية، انا اول نلعب دور الضحية، يعني لا خدمة لا ما عرفتش فين حنا في المغرب، راه شنو صعوبات بالنسبة للاحتياجات الخاصة، mais خاص تقلبي على شي حاجة تقدري تعيشي بها، ما كاينش يعني لا نازلين راك تشوفي الماء كاع عندي طاقة، الفيديو مسيطرة مش الآلة، غير هي قوي من هنا لقدام. عرفت بلي الصغيرين تجيها جا قناتي ما خلاهاش تمشي. هادشي اللي كاين. شي فدوى، شكرا، ما سخيتش بك، غنكون ال manager ديالك المستقبل. ان شاء الله. ان شاء الله ربي عليك. اذا مشاهدينا، المتابعة كنتم مع فدوى، فدوى شابه طموحه، رغم انها عندها مشكلة خاصة الا انها تحدات الصعوبة في العقل. اي واحد، اي شاب، انه ياخذ التجربة ديالو من فدوى، يدير فدوى هي العبرة ديالو وهو كيتحرك. اذا مشاهدينا، شكرا لكم المتابعة والى اللقاء. نعم فدوى، فدوى جي اجي تصور انا فدوى. يا ملكة. لهنا البنات غتبدا ال tournoi، غيدخلوا الدراري الكبار. انا راه زربت لكم الفيديو ونقصت بزاف الحوايج لانها كانت ال basket راكم كتعرفوا كتوصل حتى لساعتين على حسب الاشواط وعلى حسب بزاف الحوايج. هما راه نفس القوانين، نفس كل شيء، مراعاة الحالة الصحيه. وهاد déjà افاق يلاه باديه، donc يلاه باديه، mais هادو هما اللي انا معاهم، هاد الدراري النادي ديال الادماج. انا معاه من 2017 وانا معاه، كنت كنلعب معاهم، mais من بعد ما بقيتش، وليت في المكتب. donc عندك اختيار، يا تكوني في المكتب ديال النادي يا تكوني هكا لاعبه. فانا اختاريت نكون في المكتب لعدم التزامي بالتداريب، donc ما كنلتزمش، كتجيني شي سفره ولا شي حاجه، فتما خاصك ضروري تلتزمي، وكانوا محتاجيني في المكتب، donc كنت معاهم. هنا نشيد الوطني. tournoi بدات، تبارك الله ما شاء الله على الدراري. شوفوا، انا من كنقول لكم خاصكم تفرجوا في شي ماتش كيكونوا راه فوق الخيال وحق الله. والنادي ولا ماشي النادي وانما المنتخب المغربي للاشخاص في وضعية اعاقه لل basket حاليا كيحققوا انتاج نتائج باهره برات الوطن. كانت عندهم واحد البارا اولمبيه خارج اراضي الوطن وكانوا مكلاسين هما الثانيين. donc بلا ما نهضروا على les baskets، هضرنا على le basket، بلا ما نهضروا على الحوايج الاخرين. هنا الوليدات الصغار انا قلت لكم راه سرعت لكم بزاف. هنا هادو هما البراعين اللي كيدربوهم كنظن جمعية افاق، لان حنا نادي ديال الادماج كلاسين اولا وما عندناش الوليدات يعني صغار. عندنا تبارك الله راكم كتشوفوا معظمهم في المنتخب الوطني. هنا كيفرقوا عليهم les tenues. اللي خدا الكاس خداتو جمعية افاق لان هي اللي منظمه، ولكن تبارك الله على ما شاء الله. انا ما شهادتي في الناديين مجروحه، لا في النادي اللي انا كنتمي ليه لا في النادي ديال افاق. هنا تتويج بعض او اعتراف بمجهود بعض الاطر كانوا داخل جمعية افاق. كما قلت لكم افاق يلا بدات، mais تبارك الله غادا في طريق صحيح، كدير تورنوات. donc تبارك الله عليهم وما شاء الله. خليكم مع هاد اللقطات اللي انا فعلا كنت فرحانة انني كنت حاضره لهاد ال tournoi. تعرضت باش نكون les matchs كلهم، mais فضلت نبقى حتى النهاية لان عرفت افاق تكون وعرفت كذلك نادي الادماج حتى هو ما يمكنش يخرج من الاول لانه نادي كبير. نتلاقاو في فيديو اخر. bye bye البنات، كنبغيكم بزاف. يداعب خيالي قدر سيد الرجال، قدرك رفيعا وعلي يهديك والله. عاود عاود.